السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف راكم الدراري؟ مزيانين؟ داخلين مع راسكم؟ كلشي واضح. مرحبا بكم في القناة ديال طريق اللاتينو بلوك. كنتمنى ديركم القناة ديالي باش يلحقكم الجديد ديالي، باش ان شاء الله غادي نعيشوا واحد المغامرة جديدة ان شاء الله يا ربي. غادي تكون الامور يعني احسن من اللي كانت في الاول، احسن من اللي كانت يعني في الماضي. حاليا جبرت الدري كنوجد ديالي المسائل ديالي، نتوما كتشوفوا كنوجد ال sac ديالي، وجد اللعيبات ديالي، كنوجد ال sac ديالي صافي. غادي ان شاء الله غدا عندي الطيارة ان شاء الله يا ربي، غادي نمشي ان شاء الله ربي، نمشي من تركيا ان شاء الله. قطعت المسائل، قطعت ال billet الطيارة ديالي صافي. ما نكذبش عليكم الدراري، ما قدرتش، ما قدرتش صافي. ما جا الوقت اللي خصني ما نزيدش نعطل الوقت. انا الوقت عندي فهمتي، كيقول الوقت مداه، فهمت؟ متبقاش تسنى تسنى تسنى، تبقى تسنى شي حاجات، تبقى تسنى مثلا شي حاجة ما كايناش، ولا والله ما نعرف شي وحي ينزل عليك. الانسان خصو يتحرك ويتوكل على الله، وان شاء الله غادي يكون الخير. كما كتشوف ال passeport هو passeport هو في يدنا، فهمتوا؟ والله العظيم الدراري جبرتوني كنصراحه حتى ال moral، صراحة جبرتوني كنصراحه، اي والله. وخارجت ايامات من البلاد وخارج ان شاء الله يا ربي، وال moral طايح مرة باش فهمت، باش نشرح لكم شنو كاين. علاش طايح مره؟ ماشي يقول لك الواحد حيت دابا الواحد ما يكون كيسمع ولا. كاين جوج انواع ديال الاشخاص: كاين الشخص الواحد اللي يكون كيفهمك، ملي كتكون كتهضر كيفهمك، يفهم ال message ديالك. كاين واحد اخر اللي كيفهمها بواحد الطريقة خاصة ديالو، ولا كيعجبو يعكر الاجواء. الواقع هو الدراري ما كتعرفوا راه كيما هو البلاد. ما حاولنا صراحه، كنا كنخدموا، خدمنا شي بركة وكذا، خدمت صراحة شي بركة قليله هيدا شي بركه، و بغيت فكرت بان عيت ما نفكر، عيت ما نفكر، عيت ما نفكر، عيت ما نفكر، وفكرت وفكرت. في الاخر النتيجة ديالي هو ما نقدرش نبقى في المغرب. علاش؟ لاني انا ما ضربت 4 سنين خارج البلاد، فهمتي؟ فهمتي؟ دابا الهضرة ملي كنقولها بحال هيدا راه واحد كيفهمني، واحد اللي مشى عاش برا وعاش شي بلاصة خارج البلاد راه كيفهم. يعني كتحاول تتاقلم وتنسجم مع الناس، مع واحد البيئة اللي انت خليتيها واحد قبل كورونا فيروس، اللي اصلا امور تبدلت، فهمتي؟ الامور تبدلت بالنسبة لي، اللي كنهضر انا على راسي، انا كنشوف بان تبدل الاسوء، كاين والو، فهمتي؟ اذا نبقى نضيع الوقت ديالي ونبقى نمرض، انا نقدر نشوف راسي ما كنعسش، فهمتي؟ النعاس ما كنعسوش، الراحة ما كايناش، الضغط، فهمتي؟ ما عندي حتى حاجة هنايا، ما كنكذب لكم نيشان، انا اصلا ما عندي حتى حاجة في البلاد، خاسر هنايا. غير نبقى هنايا خاسر، يعني راه خاسر ب2-0، باش نكون معكم نيشان الدراري، فهمتي؟ اذا الحل الوحيد هو جمع المسائل ديالي. الحمد لله خدمنا واحد البركة باش جمعنا عاوتاني المسائل ديالنا وكذا، فهمتي؟ باش نبداو واحد الصفحة جديده. قطعت البي ديال الطياره، غدا ان شاء الله ربي غادي عندي الطياره، غنمشي لتركيا، فهمت؟ غنمشي لتركيا ان شاء الله يا ربي. من تركيا ان شاء الله غادي نمشي للبرازيل، وديك الساعة غادي يكون غنمشيو بضريبه بضريبه. ال message اللي كنبغي نوصل للدراري صراحه، ما تضيعش الوقت، الوقت مداها، فهمتي؟ واش انت ميمكنش انت تجلس تبقى تسنى واحد الحاجة ولا شي اشياء. مثلا الانسان كيتسنى شي اشياء ولا شي حاجة ما كاينه، ماشي ما كايناش، تقدر ما تكون كاع ما مكتباش، فهمتي؟ خصك انت تضيع الوقت ديالك. الوقت انا بالنسبة لي مهم، فهمتوا؟ هو اول حاجه. ثاني حاجة الهضره، ماشي الهضره، يعني راه غير هنايا، غير هنايا الوجود ديالي هنايا راه مرض نفسي، يعني انا اصلا مريض، بقى مرض نفساني. لا لا خاي، اسمع، نروح بحالي. غادي تكون ان شاء الله مغامرة جديده، وهذه غتكون واحد التجربة غادي تعيشوها معايا الناس اللي كيفكروا بحالي، OK؟ الناس اللي عندهم واحد التفكير طريقه بحالي غادي يعيشوا معايا واحد التجربه. هاد الامور هادي، هاد النوبة هادي ما تكونش بحال النوبة السابقه، فهمتي؟ النوبة الحمد لله غادي نطلعوا بالشرف ديالنا، نطلعوا بواحد الاستعدادات ديالنا بواحد الطريقة يعني مختلفة تماما على الماضي. كاينه ان شاء الله يعني اهداف، رسمنا اهداف، فهمتوا؟ العمل ثم العمل. ما كايناش جمعش عليك بنادم، ما كاينش الصحاب ولا الاصحاب اللي اصدقاء اللي في الغربة اللي لا يفيدك الا في الدار، يعني يضروك وسالم. نجي معاك نيشان، سمحوا لي الدراري انا كنهضر معاكم نيشان، يعني كل واحد وكيفاش كل واحد وكيفاش يفهم. انت غادي تمشي تخرج من واحد البلاد ولا تتوجه لشي حاجه، ما تسمعش لواحد الهضرة ديال بنادم، سمع راسك انت، توكل على الله، وفيما مشيتي ربي الرزاق كاين، فهمتي؟ يا هنا يا اللي هنا، ونتوكل على الله. ودائما الايمان بنادم الايمان ديالو بالله، فهمتوا؟ بنادم عمل الايمان ديالو بالله، ما بقاش بنادم يكثر الهضرة بزاف مع بنادم اللي ما غادي يفيدوك شي، فهمتي؟ هادشي اللي كاين. دابا ان شاء الله غادي نعيشوا واحد التجربة جديده، غادي تكون ثورة ان شاء الله. غادي نعمل على حسب القناة ديالي، على القناة ديال طريق لاتينو بلوك، وغادي نعيشوا ان شاء الله واحد التجارب، شي حاجة من ال zéro، فهمت؟ نبداو من ال zéro ان شاء الله يا ربي، وغادي يكون ان شاء الله بزاف ديال المفاجآت الدراري. ما ودائما الفيديوهات ديالي كنشكر الناس اللي وقفت معايا، okay؟ ماشي كنشكر الناس اللي وقفت معايا، يعني في ال moment ولا في ال momento اللي كنت انا يعني كنت مطايح وكذا. الحمد لله، دابا ان شاء الله غادي تكون يعني صفحة جديدة بالنسبة لي انا. المهم كنبغيكم بزاف، شكرا الدعم ديالكم للقناة ديالي. ان شاء الله غادي مع الحق نتركي نعمل واحد ان شاء الله لكم شي فيديو، غادي نعاود لكم كيفاش دوزت التجربة تما. صراحة ديك تركيا شوية كتخلعني، فايت لي دوز من شي جوج النوبات. ديك تركيا شوية كتخلعني صراحه. انت كتعرفوا ديك تركيا ما فيهم العنصريه، فيهم كذا، فيهم كذا، فيهم كذا، وصلا ديك البلاد عامره. وما عنديش نشوفوا، غادي نعيشوا ديك التجارب ان شاء الله يا ربي. انتم معايا وما تخلوش علينا الدراري ب j'aime و commentaire، وتحية للناس اللي العقلية ديالها في شكال، وتحية للناس اللي كتبغينا من القلب، وان شاء الله غادي يكون غير الخير. وكنبغيكم بزاف، وما تنساوش اول مرة يعني كتشوف فيديو ديالي عمل الاشتراك باش يلحق لك الجديد ديالي. وغادي نخليكم، جا الوقت نخليكم، والسلام عليكم، الله يعاون. السلام عليكم الدراري، حبكم.